حلو الحب، حلوة الابتسامة، حلو التفاهم. كل واحد بينه وبين روحه خليه يقعد يصفن، شوكت راح ابقى ضايج؟ اكو شغله كلش غريبة، لاحظوا الاغاني اللي تنجح خلينا نقول باخر 5 سنوات، راح تلقون 85 الى 90% من الاغاني هي الاغاني الحزينة اللي تمثل عن انسان حزين، مجروح، مغدور، الدنيا مو زينة وياه. منو اللي خلاهم يعيشون بهذا الدور؟ او منو اللي خلانا نعيش بهذا الدور؟ احنا اللي خلينا نروح بهذا الدور، احنا اللي وصلنا لمرحلة قمنا ما نستمتع بالفرح. احنا مو ما نستمتع به، احنا ما نتذكر اصلا شلون كان. طيب، اذا هو مو زين وراح، على شنو انا مقهور؟ اذا هو زين ويمي وبيه شكم عيب، ماكو انسان كامل. لا تريدوا شيء على مود لا تخسرون كل شيء، ولا تعوفون كل شيء حتى ما توصلوا لمرحلة وما عندكم كل شيء. اقتنعوا بالشيء اللي هو لكم وحاولوا تصنعون السعادة من عنده. كل واحد خلي يصفن ويا روحه هسه احنا بيناتنا اخوان وجاي نحكي. كل واحد خلي يصفن ويا روحه، صار له شقد مقهور، صار له شقد حزين. كل واحد خليه يصفن بيناتنا، اول ما يقعد بزاوية من زوايا غرفته ايش راح يسمع؟